بسم الله الرحمن الرحیم۔ तवस्सुल के फ़ज़ाइल और अफ़ादियत। सबसे पहले मुख्तसर अफ़ादियत अर्ज़ करता हूँ। दुआ तवस्सुल एक बाबरकत दुआ है जिसे अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मनक़ूल किया गया है। इस दुआ की बहुत ज़्यादा फ़जीलत और बरक़ात हैं और मोमिनीन इसको अपनी हाजात और मुश्किलात के हल के लिए पढ़ते हैं। इसी तरह दुआ तवस्सुल के फ़ज़ाइल भी बहुत ज़्यादा हैं, जिनमें से चंद पेश करने की सादत हासिल करता हूँ। नंबर 1, हाजात की बराबरी। नंबर 2, शफ़ीआन बारगाह इलाही का वसीला। नंबर 3, दिल को सुकून और रूहानी इत्मीनान। नंबर 4, कबूलियत दुआ का ज़रिया है। नंबर 5, बलाओं और मुसीबतों से हिफाजत है। नंबर 6, कुर्बत इलाही में इजाफ़ा है। اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها جانا يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله يا وجيهة يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه
يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها يا أبا عبد الله يا حسين ابن علي أيها الشهيد بكربلاء يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند امام صادق علیه السلام رو شفیع قرار دادیم.
که اگر نبود ما هیچی از محرم همینم نمیدونستیم، از کربلا نمیدونستیم. یا وجیها عند الله. یا ابا الحسن یا موسی بن جعفر ایها الكاظم یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا وجیها عند یا ابا الحسن یا ابا الحسن یا علی ابن موسی ایها الرضا یا ابن رسول الله ایها الرضا یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله یا وجیها یا ابا جعفر یا محمد بن علی ایها التقی الجواد یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا یا وجیها یا ابا الحسن یا علی ابن محمد ایها الهادی النقی ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا یا وجیها یا امام هادی یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایها الزکی العسکری ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه ای حجت خدا بر بنداش یا سیدنا ای آقای ما
ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله. يا وسيع الحسن يا وسيع الحسن يا وسيع الحسن والخلف والوجه أيها القائم المنتظر المهدي أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستجبنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عندك. وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي مودتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله توسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله الظالمين من الأولين والآخرين رب العالمين.